مرحبا بكم في قناتنا على اليوتيوب. في هذا الفيديو سنكتشف موضوعا هاما، وهو البلدان الأكثر تضررا من تغير المناخ. يعتبر تغير المناخ تحديا عالميا يهدد الكوكب والحياة على سطحه. ومن خلال هذا الفيديو سنلقي نظرة على الدول التي تتكبد أعباء كبيرة جراء هذا التحدي. لنشرع في هذه الرحلة المثيرة. جنوب السودان. هذا البلد الواقع في شمال شرق إفريقيا يستحق اهتمامنا العميق عندما نتحدث عن تأثيرات تغير المناخ. فقد أثبتت السنوات الأخيرة أن هذا البلد يعاني بشكل خاص من تغير المناخ، وتتفاقم معاناته بسبب الحرب الأهلية والصراعات المسلحة التي تشهدها مناطق واسعة. يواجه جنوب السودان في الوقت الحاضر تحديات جديدة من الفيضانات والجفاف، وقد أدى ذلك إلى نزوح أكثر من 2,000,000 شخص بسبب التغيرات المناخية المتسارعة. ليس ذلك فحسب، بل الماء أيضا يعتبر سلعة نادرة في هذا البلد، حيث يحصل فقط 55% من السكان على مياه صالحة للشرب. ولتعقيد الأمور، فإن معدل هطول الأمطار قد انخفض بنسبة تتراوح من 10 إلى 20% منذ منتصف السبعينيات. هذا الانخفاض يشكل تهديدا حقيقيا على الزراعة وتربية الحيوانات، ويعيق جهود البلاد في تحقيق الأمن الغذائي لسكانها. جنوب السودان هو مثال حي على البلدان التي تعاني بشكل مباشر من تغير المناخ. مدغشقر. هذه الجوهرة الجزرية الكبيرة تتمتع بموقع استثنائي، حيث تقع على بعد حوالي 250 ميلا من الساحل الجنوبي الشرقي لإفريقيا. إنها واحدة من أكبر الدول الجزرية في العالم، لكنها أيضا واحدة من أكثر البلدان تعرضا لتغير المناخ، مما يجعلها تواجه تحديات هائلة من الكوارث الطبيعية مثل الفيضانات والعواصف والأعاصير والجفاف. وما يزيد من صعوبة الأمور، فإن مدغشقر تشهد حاليا أسوأ موجة جفاف خلال العقود الأربعة الماضية، وخاصة في مناطقها الجنوبية. تأثر أكثر من 1,500,000 شخص بالفعل في المنطقة بشكل كبير، وذلك بسبب اعتمادهم الشديد على زراعة المحاصيل الرزقية والكفافية. بالإضافة إلى ذلك، ارتفاع أسعار المياه وندرتها المتزايدة، بالإضافة إلى الفقر الاقتصادي المنتشر في البلاد الذي يزيد من حدة العواقب المترتبة على هذه المشاكل المرتبطة بتغير المناخ. تشكل هذه التحديات تهديدا كبيرا على الأمن الغذائي والاقتصاد المستدام لشعب مدغشقر. أفغانستان. هذا البلد الجميل المعروف بتاريخه العريق وثقافته الغنية يعاني من تأثيرات قوية لتغير المناخ، على الرغم من انبعاثاته الضئيلة في المقارنة العالمية. تتعرض أفغانستان لظواهر مناخية قاسية تشمل الجفاف والعواصف والانهيارات الأرضية والجليدية والزلازل. هذه الطوارئ المناخية تؤثر بشكل كبير على حياة السكان واقتصاد البلاد. تشير التقارير إلى أن حوالي 80% من سكان أفغانستان يعتمدون على الزراعة لسبل العيش، مما يعني أن أي تغير طفيف في المناخ قد يؤثر بشكل كبير على إنتاج وتوفير الغذاء. الجفاف الشديد وتقلبات المناخ تجعل البلاد عرضة للنقص في المحاصيل الزراعية والموارد المائية، وهو أمر يؤثر بشكل مباشر على الأمن الغذائي ورفاهية السكان. هايتي. هذا الجوهر الصغير في البحر الكاريبي يتعرض لتحديات جمة نتيجة لتغير المناخ. يعد موقعه الجغرافي القريب من المحيط الأطلسي وكونه جزيرة من بين العوامل التي تجعله أكثر عرضة للكوارث الطبيعية مثل الفيضانات والجفاف والأعاصير. أحد التحديات الرئيسية التي تواجه هايتي هو نقص الأشجار والغابات. تتسبب زيادة التجارة غير المشروعة للأخشاب واستخدام الحطب كمصدر للطاقة في تآكل التربة، مما يجعلها عرضة للتآكل وحدوث الانهيارات الأرضية خلال فترات الأمطار الغزيرة. بالإضافة إلى ذلك، يعاني السكان من صعوبة في الحصول على مياه نظيفة وصالحة للشرب. ندرة المياه النقية تزيد من التحديات المعقدة التي يواجهها الناس في هايتي. يعاني الكثيرون من نقص المياه النظيفة، مما يؤثر على صحتهم وحياتهم اليومية. لكن قبل ذلك لا تنسى عزيزي دعمنا بالإعجاب والاشتراك مع تفعيل الجرس ليصلك المزيد. الفلبين. هذه الجنة الواقعة في غرب المحيط الهادئ تتألف من أكثر من 7,000 جزيرة تشكل مشهدا فريدا. إن تضاريسها المتنوعة وجمالها الطبيعي يجعلانها وجهة مثالية للسياح والمستكشفين من جميع أنحاء العالم. ومع ذلك،
فإنها تواجه تحديات خاصة بسبب تأثيرات تغير المناخ. تعرض الفلبين سنويا لما يصل إلى 20 إعصارا، وقد زاد تواتر حدوثها في السنوات الأخيرة. لقد شهدت البلاد 5 من أعنف الأعاصير في تاريخها منذ عام 2006، وكل واحدة منها تجلب معها مزيدا من الشدة والدمار. هذه الأعاصير تتسبب في فيضانات وانهيارات أرضية وتدمير هائل للمنازل والبنية التحتية، مما يؤثر بشكل كبير على حياة السكان والاقتصاد. جمهورية الكونغو الديمقراطية إحدى أكبر الدول في إفريقيا، فهي تواجه تهديدا كبيرا من تغير المناخ. بحلول عام 2050 من المتوقع أن تشهد جمهورية الكونغو الديمقراطية ارتفاعا في درجات الحرارة يتراوح من 1 إلى 2.5 درجة مئوية، مصحوبا بزيادة في غزارة الأمطار وتطول فترات الجفاف. وعلى الجانب الآخر، قد تعاني المناطق الجنوبية من نقص في كمية الأمطار خلال فترة الجفاف. بالإضافة إلى ذلك، يتوقع أن يرتفع مستوى سطح البحر في المناطق الساحلية بحوالي من 60 إلى 70 سنتيمترا. باكستان. هذه البلاد الرائعة في جنوب آسيا تواجه تحديات جسيمة نتيجة لتغير المناخ. وفقا لمؤشر مخاطر المناخ العالمي لعام 2021، تحتل باكستان المرتبة 8 في قائمة الدول التي تتعرض لأكبر تأثيرات طويلة المدى من تغير المناخ. على مدى العقود الماضية، استمر تصنيف باكستان كواحدة من الدول العشر الأكثر عرضة لمخاطر المناخ، مع آلاف الوفيات المرتبطة بالمناخ والخسائر المالية التي تجاوزت 4 مليارات دولار. وتزداد تلك الآثار تعقيدا بسبب تفاقم مخاطر الصراع في المنطقة، خاصة في ظل تناقص الموارد مثل المياه والغذاء. ارتفاع درجات الحرارة الغير مسبوق يؤدي أيضا إلى تلف المحاصيل الزراعية وتقليل جودتها للاستهلاك. إثيوبيا. هذا البلد الجميل في القرن الإفريقي يعاني بشكل كبير من آثار التغير المناخي، نظرا لتنوع طقسه المتطرف الذي يتراوح بين الجفاف والفيضانات والبراكين والزلازل. هذه التحولات المناخية المتطرفة تزيد من تحديات الفقر وتعزز اعتماد البلاد على قطاعات حيوية مثل الزراعة والمياه والسياحة والغابات. شهدت إثيوبيا في عام 2011 فترة جفاف قاسية أدت إلى حاجة الملايين إلى مساعدات غذائية. وبعد ذلك، تبين أن هذه الحاجة مرتبطة بنفوق الماشية بسبب نقص المراعي والمياه المتاحة. هذا الوضع الصعب يؤثر على السكان المحليين والمجتمعات التي تعتمد على رعي الماشية كمصدر رزق لهم. إثيوبيا تواجه تحديات هائلة بسبب التغير المناخي، ولكن الشعب الإثيوبي يظل قويا ومقاوما. الصومال. هذا البلد الإفريقي الجميل يواجه تحديات جسيمة نتيجة لتغير المناخ، حيث يعتمد أكثر من 70% من سكان الصومال على الزراعة كمصدر رئيسي للدخل. تهدد الفيضانات والجفاف الشديد المزارعين والرعاة، وتعرض قطاع الزراعة لخطر الانهيار. بالإضافة إلى ذلك، تؤدي الأنشطة الصناعية المتزايدة وإنتاج الفحم إلى تدهور بيئي هائل في البلاد. تعاني الصومال من فيضانات مدمرة تحدث بشكل متكرر، مما يؤدي إلى خسائر كبيرة في المحاصيل والممتلكات وتهجير السكان المحليين. وفي المقابل، تشهد البلاد فترات جفاف قاسية تؤثر بشكل كبير على الأراضي الزراعية وتقلل من إنتاجية المحاصيل وتهدد الأمن الغذائي. إلى جانب ذلك، تعاني البيئة الصومالية من التدهور الناجم عن الأنشطة الصناعية الغير المستدامة، مثل إنتاج الفحم والتنقيب عن الموارد الطبيعية. هذه الأنشطة تسبب تلوثا بيئيا وتقليلا في التنوع البيولوجي، وتؤثر على النظم البيئية المحلية. إن تغير المناخ يشكل تحديا هائلا للعالم بأسره، فمن خلال هذا الفيديو تعرفنا على بعض البلدان التي تواجه تحديات جسيمة نتيجة لتغير المناخ، بدءا من الفيضانات والجفاف، وصولا إلى تأثيراته على الاقتصاد والثقافة والبيئة. إن تعاوننا جميعا وتبنينا للتدابير المناسبة يمكن أن يساعد في الحد من تأثيرات تغير المناخ والحفاظ على كوكبنا للأجيال القادمة. فلنعمل معا من أجل مستقبل أفضل للجميع. شكرا لمشاهدتكم، وانضموا إلينا في المستقبل لمزيد من المحتوى المثير والملهم.